خايبين مشتاقين بالحسين والعباس، ميت عليكم. شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله بخير، الامور زينة ان شاء الله. انتوا جماعة الامتحانات زينين ان شاء الله؟ قولوا ما فقور هاي الامور، فدوا على عينكم. هسه انزل لكم شوية ستوريات هالامور. اليوم مسوي سمك، مشتهي سمك زين، مقوم على سمك فول شوي وهالامور، بس يكمل التمن الاحمر وهاي راويكم. وكلش كلش مشتاق لكم بالعباس، على بوسكم، اموت عليكم بلاعين للعين والعين. بابا بابا، اخ، تم الاحمر والبصل الاخضر والجرجير وبيت الطين، فدوى العينها، فدوى العينها. ما تندار الكاميرا منا. اها، ناكل ونرجع لكم. لا تنسون الساعة 9 ينزل الفيديو بالقناة مالتي وتونسوا. تعبت، كلش تعبت. سمكة كيلوين ونص، يعني ما ادري شو اقول. اخ اخ يابا، كلش تعبت بالكعبة. راد لي سفن وشاي وكل شيء، كل شيء، كل شك ينزل الاكل، كل شيء ينزل الاكل لازم احتاجه. بويا انتهيت، كيلو وين ونص، شنو كلب. بسمع هذا المقطع، اسمع اسمع. هاي اكبر كذبه سولف بيها للغير. قاعد تفتهم؟ والله ما يصير. راح اعيده، اسمع. لا خرب دينك، مو هيجي، مو هيجي بالعباس، مو هيجي. ماكو هيجي مقطع، ماكو هيجي. ترى محمد الحلفي واحد مريء. اي والله، عون ما يدري.